ذلك الشعور الغريب بعدم الرغبة في العيش أكثر، شعور فظيع لا طاقة لأي شخص عاشه على تحمله. تشعر كأن السماء تطبق عليك رغم بعدها عنك، وكأنك محصور في زاوية لا مكان تلجأ إليه رغم شساعة الأرض، وكأنك غريب لا أحد يواسيك أو يسأل عنك رغم أنك بين أهلك وأحبابك، وكأنك فقدت الذاكرة وما تبقى منها سوى شريط أيامك الأسود يتكرر أمام عينيك كل يوم، وتبقى هذه العبارة تتكرر في أنفاسك دائما: ترى ماذا فعلت حتى وصلت إلى هذا الحال؟ لماذا أنا من بين جميع هذا الخلق؟ لماذا؟ هذه ليست الحقيقة يا أنا. الحقيقة أن الحزن والتعاسة وزعا في هذا العالم على الناس أجمعين، ولكل منا قدره. فلم يكتب التاريخ أن شخصا عاش غارقا في دموعه من الحزن، أو أن آخر عاش والضحكة لم تفارق وجهه طيلة الحياة. فترات نترنح بها على أنغام الحياة. أما أنا، إن كنت تسأل عني يا أنا بخير، ما دامت عائلتي بخير، وصحتي وأهلي وأحبابي بخير، ونعم الله تحتويني. كل شيء زائل، كزوال ظلام هذه الليلة وشروق يوم جديد وبداية سنة جديدة. ويبقى أملنا بالله كبير.